البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت ندير لكم فيديو نهضر لكم فيها على كيفيه العنايه بالشعر ديالي، لا نوفيل روتين كابيلير كو جي ادوبتي هذه واحد اموا كان بريسك 2 موا والماتني فريمون. وليت بدلت لا كام ديال الشامبو لابري شامبو بيان سور، وليت كندير بلوس دو سوين، كنخليهم فريمون الوقت للزيوت انهم يلزاجيس في شعري. ما بقيتش كنغسل شعري chaque jour، وليت كنغسلو 2 ولا 3 fois par semaine، وما بقيتش كنستعمل بزاف السيشوار. مهم دونك الا كانت هاد لا فيديو vous intéresse، je vous laisse avec la suite. قبل ما نبدا لكم لا بارتي ديال لابري لافاج، جو تروف كو سي انتريسون نهضر لكم على لا كاليتي شوفو ديالي. انا عندي لي شوفو ساك من التحت، فريمون ساك من التحت ولا من التحت، ما عرفتش كيف كتقولوا نتوما، انا كنقول من التحت. عندي ساك من التحت وكيطيح ليا فريمون بزاف. جي لامبريسيون كو كاع خوهنا من القدام ما بقاش ليا بزاف ديال لو فوليوم، ما بقاتش عندي ديك لا دونسيتي، ديك الكثافه اللي كانت عندي فاش باغ اكزومبل كنصايب سيشوار، وديك لا فرونش كتبقى هكاك ما بقاش، ولا بحال هكا هابط بحال بال كنقولها بوغ لو تا، مي فهمتوني بغيت نقول زعما بحال ما بقاش عنده فريمون داك لو فوليوم اللي كيكون باقي. هو كان عندي فان وباقي فان، ولا كيتهرس ليا بزاف. بحال دابا فاش كنمشط شعري، الشعر ديالي كامل كيطيح، جي لامبريسيون تالمون ديك لابروس كتعمر بالشعر ديالي. و شعل هذه كان فريمون عندي قوي زوين، فريمون كانت عندي اون تري بون كاليتي دو شوفو. مي جو بونس ا فورس يوتيليزي دي برودوي كيكونوا عامرين بالبارابين بالسيليكون وكاع دوك لي سوالي كنت كندير، وكنت كنغسلو تري سوفون، كنت كنغسلو ميم اون فوا بار جور فاش كنت كندير فريمون سبور كل نهار. وليت كندير بزاف لويل دو ريسان، كنشريه من المغرب. إلي فريمون با شير في المغرب، هنايا عندنا شويه غالي. في المغرب كنشريه 20 درهم، كنشري سوا هاد بلانتيل سوا هادي ناتور اي سوان لويل دو ريسان. وكيف ما كتشوفوا لتحت هنايا هذا عجبتني هادي باسكو سي ان فلاكون بومب، الوغ كو هادي غير قريعه. مي بون فاش تخوى هادي غادي نعاود نخوي هادي في هادي. مي كندير فيهم لي غوز داي وكنخليهم فريمون يلزاجيس فيه. هادي بحال دابا ملي شريتها وانا دايره هادوك الثومات لتحت. دابا عرفتي راه الريحه ديال الثومه ما نعاود لكمش، عرفتي دي فوا فاش كنديرو كنخنز الدار. مي بون ان مال بوغ ان بيان. وكنديروا كاع هنايا في هاد الخويات اللي عندي هنايا كامل كندير فيهم لويل دو ريسان بارتو. وكنبدا ندير دي موفمون سيركولير باش نخليه إلاجي ياك. كنسالي من لويل دو ريسان كاع في هاد لابارتي القداميه كامله في لا راسين. كنجي كنخلط لويل دو كوكو. لويل دو كوكو كتباع في المغرب اوسي. ما عرفتش، سمعت دي يوتيوبرز ماروكان كيهضروا على سكين فود. جو بونس كو سكين فود كيديروا لويل دو كوكو. انا هذه شريتها من واحد لو كارتي انديان في ميريكان، ما عقلتش اكزاكتومون فين، مي سميتها باراشوت 100% بيور كوكونات اويل. كتجي بحال هكا، مي انا كندوبها وكنخشي هنايا كمسا ساماريف اوسي نديماكيي بها، دونك كنديرها هنا سي بلو براتيك هذيك البيدوزه كبيره. وكنخلط معاها ماشي الويل دو ريسا باردون، كندير الويل دو كوكو، كندير الويل دافوكا، وكندير لويل دارغون. هاد القرعه راه صغيره ديال ايف روشي، مي باسكو عندي قرعه كبيره كنجيب لويل دارغون من المغرب وكنديرو في هاد القرعه وكنخلط هاد لي 3. لويل دو كوكو كيجي في هاد لا تيكستور بحال هكا بحال ان بور، وني اون فوا كتشديه كتريشوف هكا في يدك ولا كديرو في ميكرووند غير كيذوب. وكنديرو في لي لونغور كاملين اي je me concentre surtout sur les pointes، كنهيدراتيهم مزيان وكنجمع كلشي في واحد السفنجه وتنخليهم يلزاجيس بوندون واحد 15-30 مينوت. دي فوا ميم انا نكذب عليكم كنخليهم دي فوا ميم توت اون جورني. بحال دابا نهار الحد كندير الميناج ديالي كنديرو في شعري، كندير واحد الفولاغ وكنخليهم حتى نبغي ندوش لو سوغ وكنغسل شعري. فوالا بور سكي الزيوت اللي كندير لشعري قبل لي لافاج. جيسي نديرو كل زعما كل مره نبغي نغسل شعري، و اون فوا بار سيمين ولا كاع اون فوا بار 15 جور باش ما اكزاجيريوش شويه. كندير الحنه لشعري باش فريمون يقوى ليا وسينا، باسكو كوم جو فوزي دي كيهرس ليا شعري بزاف. ولا بزاف كيتهرس ليا الشعر. وليت كندير الحنه كنشريها في المغرب اوسي ديال تازارين معروفه جو بونس. الوغ بور سكي دو لافاج وليت كنغسل شعري بهاد لي شامبون كنسمع عليهم بزاف، ماكاداميا. مشيت شريت لاله ماكاداميا
و هو صراحه لو بري ديالهم زايد بزاف بارابور لي زوتر شامبوان. كنت كنغسلو اوسي بهذاك لوريال بروفيسيونيل اللي عندي حتى هو هنايا نوري لكم. مي هذا راه سالا سي جوست كو جي ريسيكلي لا بواط وليت كندير داخل كاين الصابون البلدي باي ذا واي. مي زعما هادي كنت كنغسل بهاد لاكام هادي ديال لوريال زوينه كنحس بها كدير لو ميم ايفي سوف كو هاد لوريال سيرت هادي زايد عليها في الثمن كو هاد لوريال بروفيسيونيل سوف كو هادي ما فيهاش سلفات وما فيهاش البارابين هاد لي دو ما فيهاش و كولر سيف اوسي ما فيهاش كاع هادوك لي برودوي شيميك. لا بروف سي كو فاش كديروا لو شامبوان ما كيرغويش. ما عمري ما خلت انا بشي شامبوان ما كيرغويليش شعري. جاني واحد الاحساس بيزار سورتو من مورا ما كدير كاع دوك الزويز كتبغي تغسل شعرك وما كيرغويش تدي شنو هادشي زعما سا بروف بلي ما فيهاش دوك لي برودوي اللي كيخرجوا لك على الشعر تو سامبلومون. عجبتني فريمون بزاف هاد لاغام هي شويه غاليه مي سافو لو كو. سا بروف بلي لا تيكستور ديالها ولا فورمول ديالها الي سواني بارابور لي زوتر شامبوان. ابري شامبوان اللي كدير غير قطير كيغوي لك شعرك بزاف وكينشفو. هادي لا كندير شامبوان كنحس به فريمون الي افيكاس. بزاف ناس قالوا لي بون صحاباتي في مونطاج قالوا لي ما كنقدرش نغسل بها باسكو ما كترغويليش شعري. وي مي او ميم طون باسكو ما فيهاش دي برودوي شيميك ما فيهاش دي برودوي اللي خايبين للشعر. سي بور سا ما كت زعما سي بور سا ما كترغويش تو سامبلومون. دونك كندير لو شامبوان كندير 2 3 فوا فاش كنكون درت الزيت بزاف كنديرها 3 ولا كاع 4 فوا دو بيتيت بومب كنغسل كل مره. و موراها كندير لابري شامبوان كنديرو بالحق كنديرو غير من غير في لونغور غير باغ اكزومبل من هنايا لهنايا سي تو. شحال كنت كندير في كلشي وكنمشط وفرحانه براسي وكلشي كيطيح ليا هنايا وعاد ما سقتش الخبر بلي سي اكوز دو لابري شامبوان اللي كديروا في لي غاتين كو شعري كان كيطيح. تقولوا هذه فريمون مبتدئه مي راه فريمون عرفتي شنو راه ما كاش خباري حتى واحد لقيتها كتقول لي اختي كتسالي لابري شامبوان دغيا كنقول لها ايوا راه بحال الشامبو كتقول لي لا راه ما خاصكش ديري في لي غاتين خاصك ديري غير في لي بوانت. اوكي ايوا صافي وليت كنديرو غير في لي لونغور وليت كنديرو غير من هنايا لهنايا و سي تو اي جو رانس و غسله ماشي اون لافاج سور دو غسله لا كندير لو ماسك و الريحه اللي في هذا لو ماسك بلا ما نهضر لكم بيان سور على لو باكيجين كي سوبر عرفتي الباكيجين ديالهم فريمون زوين والريحه فاتال. لو ماسك ديالهم عرفتي فريمون زوين بزاف وعرفتي كيخلي لك الشعر سوبر دو. ما عمري ما استعملت ان ماسك بحال هذا. كندير بحال هكا كندير شويه في واحد لا بومب دو مان ديال لا مان ديالي وكنبدا جابليك بحال هكا لو ماسك على كاع لي لونغور ديالي بحال هكا. وبيان سور ما كنطلعش هنا غير من هنايا ماكسيموم كنبقى جابليك بحال هكا من بعد الجهه الاخرى جابليك وكنشدو السفنجه كنحاول نخليه as much as possible. سي سامبل كنخليه بحال دابا ندير لو غوماج بور لو كور كندير لو جيل دوش ديالي كندير لو غوماج بور مون فيزاج كندير كاع لي سوان الا كنت جالي ميبيلي بهذاك لا ماشين ديبيلاسيون كنديرها سو لا دوش جو ميبي. المهم كنحاول نخليها لو بلوس تنحاول نخليها لو بلو لونطون بوسيبل في شعري ومن بعد كنغسل وشعري كيولي واو شي حاجه فريمون واو. الوغ فوالا بور سكي دو لافاج. فاش كنسالي كنشد بواحد الفولاغ عادي ولا هذيك واحد لا سيرفيت عندي ما شفتش باش نوريها لكم. واحد لا سيرفيت عندي كنديرها وكتنشف لي شعري غابيدمون هي او ميكرو فيبر ولا ما عرفتش كيسميوه بحال هكاك وكنديرها وكينشف لي شعري غابيدمون. ومورا داكشي جو فيان اي جو بروس. شحال كنت كنمشي شعري تحت الماء ما بقيتش كنمشي شعري تحت الماء دو فاصون مع هاد لاكام هادي تو با بيزون باسكو فاش كديرها كدوزي يدك بحال هكا شعرك دغيا كيتسرح. اي فوالا من بعد موراها كندير بهاد لا بروس هادي ماشي ديال ماكاداميا هادي شريتها غير بشي واحد 6 يورو ولا 7 يورو بحال هكاك من سور انترنت من لو سيت بوتي بريفي كلشي كيهضر عليه جو بونس كو كتعرفوه اوسي. وكنمشط بيه شعري عادي نورمال كنبدا نشف بحال هكا في السيشور وكنخلي شعري مورا لو لافاج وكندير له بيان سور الا هضرت على لاكام خاصني نهضر لكم بيان سور على لويل اللي كنديرها لشعري. هي هاد الويل هادي ديال ماكاداميا هيلين اويل سبراي هو سو فورم دو سبراي. هو كاين لو سيروم وكاين الزيت. انا عندي الزيت ما جربتش لو سيروم صراحه. عندي الزيت واحد الوقيته كنت شريتها لي مي جو بونسي كو سيتي لو سيروم ساعه حتى هي الزيت دونك بيسكو صغيره خليتها الفواياج. وكندير
كندير هاد الزيوت هادو وفي لي بوينت باسكو هادي باغ كونطخ عندها واحد لو بيمول سيكو كنحس بها فيها ريحه زوينه اليدغات وني بور لي بوينت جو بونس كو لي بوينت ديالي يي سون بلو سيك على لي زاكتيف اللي فيها خاصني نزيد واحد لو سيروم لي بوينت ديالي باش يدغاتيو بليس بحال اللي قلتي ما كتقدش على لي بوينت ديالي ايوا وليت كندير بحال هادي اي زيت استعملت هذيك ديال لوريال بروفيسيونيل استعملت بزاف ديال لي زويل فريمون بزاف الوغ كندير انايا هاد اوسي 3 ميراكل اويل هذه كنت شريتها في لندر زوينه الي تري هيدراتونت هي هذا سي ان سيروم فلاكون بومب كندير دو بومب وكنهيدراتيها كاع هاد لي بوينت ديالي لي ils sont شويه فورشو صافي وكنمشط شعري وكندير بيان سور لو سيشوار الوغ لو سيشوار انا صراحه ما عمرها ما كانت عندي اون بلاك ما عمرها ما كان عندي ان فير ليسي ما عمري ما استعملت لي ني بلاك ني فير ليسي مع شعري انا ديجا خفيف و الي فان نزيد له لا بلاك جو بونس غادي نحرقو بحال كدوزي المصلح على شعرك دونك انا دوبي توجور كنستعمل غير سيشوار بواحد لي بروس سي تو و لو سيشوار اللي كنستعمل هو هذا لو كالور انفيني برو اك موتور بون ديال اليت ديال كالور جو سي با مهم انا نوريه لكم ديال بحال هكا ولا بوينت ديالو رقيقه باسكو كاين هذوك اللي كيكون لي سيشوار الفم ديالهم بحال شويه كبير وني اللي كيكون كبير ما كينشفلكش شعرك دغيا باسكو بحال اللي قلتي لا شالور الفاس بحال اللي غادي تفرق هنايا وما غاديش تفوكاليزا باغ اكزومبل سور ديك لا بارتي اللي دوزتي عليها سيشوار الوغ كو هكا فاش كدوزي طق هاد بارتي هادي تكون نشفات ديجا داكشي علاش جي شوازي هاد لو بو ديالها يكون رقيق جو تروف كو سي امبورطون انكم تشريو السيشوار اللي البو ديالو رقيق صافي فيها 3 تمبيراتور اي 3 فيتاس انا ديما كنستعمل لا 3 تمبيراتور توت لا بارتي اللي تحت لي جو سيشي والفوق كنستعمل لا دوزيام تمبيراتور هذه الحاجه اللي بدلتها وسيتي كما بقيتش كندير بزاف سخونيه هنايا الفوق في الفوق ديال شعري باسكو بحال الا بحال كيردوا بعد دوك الزغيبات اللي كيبقاو بحال هكا واقفين بحال هكا هذيك راه سي ديو على شالور اللي كتبقى اللي كديرها وكتكون مجهده بحال الالكتريفي للشعر دونك كندير انا لا فيتاس 3 مي تمبيراتور باردون هادي الدرجه ديالي دراني و فاش كندوز عليها لساني كيحرقني دونك الهضره كتبقى تخرج ليا ان بو في شكل المهم اونتر بارونتيز و اون ريبرون و كندير لا تمبيراتور دو هاد لا بارتي القدام كوم سا من الكتريفيش شعري الوغ بالسيشوار كنستعمل مع السيشوار كنستعمل هاد لي دو بروس هاد لا بروس هادي لا ما لقيتهمش ميم با باش نجي نوريهم لكم كاتاستروفيك بغا نوريهم لكم من البعيد فاني كنستعمل هذا بروس من عند سيفورا ديال هما ما عرفتش كيفاش دايرين هاد لي بروس كيكون هما بحال هادو ماشي دي بروس بحال عاديين بحال شي حديدات رقاق كندير الصغيره كندير بها القدام والكبيره كندير بها اللور دونك سي تو بور هاد لا فيديو هذه هي لا روتين كابيلير دونك ننصحكم انكم تبداو ديروا الزيوت لشعركم قبل ما تغسلوهم افيك دي شامبوان اللي يكون لا كومبوزيسيون ديالهم ناتوريل ماشي اوبليغاتوار هي صراحه انا عندي اختي حتى هي كدير دي شامبوان عاديين ديال لي كروند سيرفاس وني اون با لا ميم كاليتي شوفو هي ما كيطيحش لها شعرها تبارك الله عندها الشعر قوي وكيتشد زعما واخا كتستعمل الترا دولي الساف جو سي با كوا مي زعما ما عندهاش الشعر كيطيح انا فريمون سيتي ان ايتا دورجونس باش شريت هاد لاغام الا كان بالامكانيه ديالكم انكم تشريوها باسكو لو بري كومام زايد على لي شامبو و ابري شامبو اوردينير بوركوا با ان فاصون راه كتفيدو غير الشعر ديالكم اي سورتو حاولوا تنقصوا من لا شالور للشعر هادوك لي بلاك الفير بوكلي اكسيتيرا ما تبقاوش ديروهم بزاف اون فوا بار سيمين بوركوا با الا عندكم شي مناسبه وكاع تقدروا تفاداوهم كاع الا قدرتوا تفاداوهم سي طون ميو اي فوالا دونك هذه هي لا فيديو ديال اليوم درت لكم خلاصه على لا روتين ديالي جيسبر تكون عجبتكم جيسبر تكون فاتكم اي فوالا جو vous dis à très bientôt pour une prochaine vidéo